عليكم بخير صحيحه كلشي مزيان. سمحوا لي على هذا الغبور باسكو غير ظروف وصافي. المهم اليوم رجعت لكم البنات ورجعت لكم ان اول سبيسيال من ماغازان اكسيون اللي مشيت لها مؤخرا، وغنعطيكم واحد النصيحه الا بغيتو تستافدوا من كاع داكشي اللي كيبيعوها البنات، فخليكم معايا حتى الاخر وما تنساوش ديروا جيم الا عجبتكم بيان سور لا فيديو. سينو ما عجبتكمش طومبي سي با غراف اي ابونيفو بيان سور ما تنساوش. دونك اون باس ديريكت ما نطولش عليكم، وسمحوا لي الا كان صوتي شويه كي يعني ما مسموعش مزيان ولا شي حاجه، جوست كو جو كرو غادي نمرض بالرواح. دونك فوالا اون باس سويفون. دونك غادي نهز يعني اللي هزيت غنشرحو لكم. شريت البنات هاد لابغوس هادي ديال الوجه. صراحه الاسمناج كاين اللي عاقل عليهم كاين اللي معقلش باسكو ان فيت جو بارتي دو فوا او ماغازان. دونك سكي في الحوايج الاولين عاقله على البري ديالهم، مي هاد التاليين يعني مشيت غير البارح. دونك جو مابيل با فريمون تري بيان. دونك فوالا هادي سي اون بروس ديال الفيزاج. كاين هاد لو كوتي غنحل نشوف نوريها لكم. خرجت حتى الكارطون معايا. كاين هادي فيها لي بوال بحال هكايا، صراحه يسون با اغريسيف بور لا بو مي. وكاين هاد لو كوتي هذا فوالا هادي جو كراك بانو. وخديت البنات هاد لو باك هذا ديال لي بوال نوار. هذا صافي لونطون كنت باغاه مي عاد كي خديتو. دونك كاين هذاك اللوسيون، كاين لو برودوي، وكاين كريم بور هيدراتي. دونك يا 3 تروك لا كما كتشوفوا. صراحه مازال ما استعملت حتى شي حاجه، وان شاء الله ان فوا نستعملهم غادي نعطيكم الخبر. اي بور يعني بينيفيسيو من هاد لي برودوي هادو البنات اللي كيكونوا فار الا ما مشيتوش في الاول سا سير ريان فيت تمشيو تو سامبلومون باسكو لو بروميير نهار ديال لو موا تما فين كيحطوا كلشي كاع لي برودوي. و انا مشيت لو بروميير ويعني رجعت لو هير سيتي لو 5 هادو ما بقاوش بوغ فو دير فوالا. وخديت البنات هاد البولات اللي لاد هادي خديت جوج. هادي هاد لا بواط هادي فيها 120 واللي عجبني باسكو يعني كنخدم بلا تيليكوموند كما كتشوفوا. فوالا هكا كيدير. ما عرفتش كيبان لكم مزيان ولا لا. انا خديتهم صراحه جوست بور ديكوري ما شامبر، سي با بور فيتي نويل ou quoi que ce soit. وهادي si je me rappelle très bien كاتب 3 اورو 3 اورو 99 يعني 4 اورو. وهادي يعني لو بري ديالها كان 2 اورو 72. الوغ خديت البنات هاد لي لانجيت كاين فيهم 30 وحده ديال الشاربون. مزيانين شريتهم ديجا واستعملتهم فرانشمون سا نيتوا مزيان. سي با بور ديماكيي مي سي بور نيتوايي لا بو تو سامبلومون اي سورتو من لي بوين نوار وفريمون خدامه فعاله ديال الطاح. دونك هذا جو لو كونساي البنات اللي خداهم اكسيون ديرو. بالنسبه لو ساك اللي حاطه فيه حوايج صغيره نظر على اكسيون مي بون. خديت البنات هاد لو سو تابل سو تابل ولا لو سو فير باردون فيهم هاد الموتيف هذا ديال لي فلور. خديت وحدين اخرين فيهم موتيف ديال لا بلوم، وكاين بزاف ديال لي موتيف ديال لا ناتور بزاف البحر لي فواياج داكشي كاين بزاف ديال لي موتيف. وانا خديت هذا ما عرفتش واش كيبان لكم مع الضو. فوالا سا فاز ان فيت ديال لي فلور. خديت واحد فيه لي بلوم. الوغ وي خديت هذا سا ان كيت باتيسري
فيه بزاف ديال فيه 8 ديال الريوس. الوغ نوريكم شي واحد. كاين هذا الراس ديالو كيفاش داير، معرفتش كتبان لكم صراحه مزيان ولا لا، زعما راني كنفيها اونفاس الشارجه باش تبان لكم. بحال كدا بحال اون كروا ان فيت. هذا وهذا اوسي ما غاليش بزاف، خديتو صراحه ما عرفتش تري بيان دو بري، مي شي 1 اورو سيتي با شير. جوج هاد لي كاع هذا بور الميناج بور لا كوزين كلشي عارف. ولي زويتهم سي كو فيهم لي طاي ودايره غير بشي كدا 74 سنتيم ولا 94 سنتيم. فوالا هاد لو كادر هذا صراحه اللي عجبني، كوتي فيه لو ستيل باروك ب 1.19€. ما عرفتش غيبان لكم هاد لو ستيل ولا لا. الموتيف هما اون غولياف بحال هكايا. جادور هاد لو ستيل بحال هكايا، مي بيان سور تميلونجيو مع لو موديرن اكيد يعطي شي حاجه توب. مي كالكو ديكوراتيف صراحه كنشريهم بور لو بلاد صراحه، مي با بور ايسي حيت لا شومبر ديالي ما فيهاش لو نوار، دونك سي بلوس بور لو ماروك ان شاء الله. وداير سي سامبل، rien de extraordinaire. وهنايا خديت واحد لا باليت باردون، حتى هادو البنات لي باليت راه طاروا ما بقات حتى شي وحده والله. دابا كتعجبت يعني فين دار 5 ميم با 5 جوغ وكلشي طار. هادي كدير كاع لي باليت كيديروا 2.59€، كاع لي باليت. ديجا شريت وحده منهم وهذه هي الثانيه. غنوريكم سون امبالاج. هذا سي ايلايت، باليت ديال الايلايت. ils sont pigmentés صراحه يعني فوالا. كنتمنى يكونوا كيبانوا لكم مزيان لي كولور صراحه. فوالا و سويفون وي بحال هادوك اللي قلت لكم في الاول لي سو فير كيتحطوا نورمالمون من تحت لي فير، مي انا ما شريتهمش باش نيتيليزيهم من تحت لي فير، مي سي بلوس بور ديكوراسيون ان فيت. هذا فيهم لي بلي معجبني اوسي. فوالا حتى هو يعني مشري ب 1 اورو. هذا وي هذه خديتها ديال التليفون، يعني واخا سي با لو ميم تليفون. هذه ديال هذيك لا فيتر انكاساب ديال هذه ديال le 6 et le 6S, mais moi j'ai le 8, donc je sais pas si ça va être compatible avec ou pas, mais voilà, j'ai déjà pour essayer où ça fait. La Mastercard c'est pas ça parce que je me suis dit avoir de 2,69€, donc alors qu'au marché on l'a payé 5 ou 10, donc voilà, ça vaut le coup. Et voilà, il n'y a rien de spécial, mais bon. وي هادو عاوتاني اللي دوك البولات اللي وريت قلت لكم شريت جوج. هذا صا نوتر ستيل، فيهم بحال السلك هادو، دونك تقدر تلعب بهم، تكتب بهم ان تي مو ان تي ميساج، سي ترو سامبا. بيان سور كيتعلقوا ما صراحه والله ما باسكو انا لو غوفلي ديال الضو كيبان لي بحال ما كيبان والو، مي جيسبر يكون كيبان لكم. فوالا وهذه فيها غير 100 ديال البوله، 100 وحده 8 حبه. وهذا البنات تاع سيروم اللي شريته من اكسيون فيه صافون كاع اللي وريتكم راه مشري من اكسيون. وهذا لا بروميير فوا نشري، دونك لا بروميير فوا جو لي تيستي ان شاء الله ونرد عليكم. ما غاليش، شريته بجوج 1 اورو شي حاجه. ولا الراس ديالو كيفاش كيجي.
البنات هذا سي ميني كيت ديال هذيك لاغراف ميني اغراف غرافوز ولا يعني فيها بزاف، فيها مقص، فيها سكotch، فيها دوك اللي كيشدوا الوراق، فيها العماره ديالها. شنو اخر؟ فيها ديك باش كتحيد لاغاف من الورقه. وهذه صراحه جو سيبا كتبان بحال شي ميني بوبيل حاشاكم، مي فرانشمون جو سيبا سي كوا. اون فيرا ملي نحلها ان شاء الله. دونك بحال لي برودوي هادو كيكونوا يعني انديسبونسابل، خاصك ضروري يكون عندك في الدار صراحه، حيت كتحتاجهم شي مرات، يعني واخا ما كتحتاج طولي جور مي كيجي واحد النهار كتحتاجهم، كتقول اوف كون غير كانت عندي. فوالا. وهادي شريتها ب 1.59€. سي لو ديرني برودوي اللي خديت من اكسيون البنات. خديت هاد البيوتي بلندر. صراحه انا جي جامي يوتيليزي بيوتي بلندر، دونك ما نقدرش نقول لكم واش هذا زوين ولا ما زوينش ولا ما عرفتش. دونك الا كنتو ديجا استعملتوه ولا شريتوه من اكسيون كنهضر انا، باسكو سينو الا جينا نشوفو من سيفورا وداك الشيء راه سي شير وضروري ما غتكون لا كاليتي مزيانه. مي هذا جوست من اكسيون، دونك ما عرفت صراحه واش زوين ولا لا. دونك الا كنتو ديجا جربتوه وكي استامبي مزيان ولا شي حاجه فخليوها ليا في التعليقات وغادي نشكركم عليها مسبقا. وهذا يعني مشري غير انه يعني سي با شير زعما، ما شريتوش حتى الصراحه ما يمكنش نمشي انا نشريه ب 15€ juste pour estomper le fond de teint quoi. Et en plus je me maquille pas souvent, donc je voyais pas l'intérêt en fait. فوالا البنات، كنتمنى تكون عجباتكم لا فيديو واستفدتوا معايا وعطيتكم افكار ديكوراسيون وعطيتكم يعني نصيحه بوغ اكسيون الا بغيتو تستافدوا من لا بليبار ديال لي برودوي اللي عندهم. يعني خصكم تمشيو في البروميي ديال الشهر، يعني با او ميليو ولا الاخر، سا سيغ ا ريان. فوالا. وكنتمنى تكون عجباتكم لا فيديو، ما تنساوش تابوناو ديروا جيم للتشجيع يعني سي تو. Et merci beaucoup. À la prochaine fois, Inch'Allah.